يا الرايس راني خممت مليح، اخطيني من الحرقة، نحمد ربي اللي راني صحيح، وما نزيدش عالزرقة، خلعت الجهة اللي ملهيه مازال ما شافش الضربة، شحال من واحد يروح ويتيه والغربة تبقى غربة، حتى لهنا نقدر ندار كيما داروا العمدة، دايرين بيا غاد او الخير يكفوني باش نبدا، في عيون ما toujours صغير ياك انا هو الكبدة، كلامي موزون والمعنى كبير وبربي تزول الشدة. وما عندي وين نغدا، لمي ما هي الفايدة، ما عندي وين نغدا، لمي ما هي الفايدة. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في عدد جديد من كاميرا خفية الرئيس. تحية حلقة اليوم هو اخونا محمد اللي جابو عمر. على كل حال l'essentiel. واش راك عمر؟ ça va لاباس بيا؟ الحمد لله. الله فينا. Alors جبت لنا محمد، محمد هو اللي وليد عمك ومربي معاك. وليد عمي مربي معايا، خويا شو خويا، حياتنا كاع وحنا كيف كيف على كل حال. اليوم جينا نديروا le piège على كل حال. يامننا زعما ما يامناش. Bon يامنك انت est-ce que تحرق ولا لا؟ لا. شوف قادر ما تنجمش تعرف. خلوها surprise المشاهد. الله تابعونا وقعدوا معنا، يلا حكموا بلايصنا. Voilà مشاهدينا الكرام، دركا راح نشوفوا محمد والرواص. عبا كيفاش سلام؟ لا ما حبطتش معاه. عبا كيفاش انت سلام؟ على بالك من راهم démarrer. ما على بالي، لو كان على بالي ما نروحش عنده direct. Démarrer واش تستنى؟ مصباح انا نعيط واحد يرفض. وانت زيد تعيط لك ما رفضتليش. ومع من حيحرق؟ والو ما دخلوه كان يدي. بديت انا 5 ملايين. انا ما عنديش. هيا 5 ملايين صح. ما سقسيتوش على واش دير بها. Alors هو راه وصل، حنا نروحوا نحكموا بلايصنا قبل ما يلحق. يلا l'équipe يلا. واش جبتني؟ هاي l'équipe هاي active active، جيبوا لنا نطلعوا البياتر، استفوهم هنا. ها اصبر استفوهم هنا. جيبي sac à dos حطهم كاع côté تبي تشمخوش. هريك. حط هنا حط هنا. اصبر اصبر هبط لتحت يا ربي، هبط اصبر. طلع هذه، هاي هبط فلوس هبط. هاي روح الرايس. روح الرايس. مش كاين مش كاين. جاي معانا. هذا معانا. يا اصبر ما شكون قال لك انت؟ هضر معانا معليش معليش دوك نهضروا. شكون انت؟ انت شكون؟ حراق هذا هو ما يجيش معاك. صح صح ما يجيش معاك. خلاص خلاص ربي يسهل. لا لا خويا ربي يسهل. انا راني خالص عليه. خلاص وبالدراهم. خلاص اسمح لي. خلاص ربي يسهل. انا راني خالص بيه بالدراهم. شكون قال لك انت؟ اسمح لي اسمح لي اسمح لي. شكون قال لك انت؟ خليه خليه sac à dos انا نروح. وين ورايا؟ ديلي sac à dos. لا يا مو صح. امشي نهضر. يا اصبر على هاك تشوفهم هذو كاع مهابل نروح normal علاك. خليه. يا انت اللي مهبول ماشي هما مهبول. معليش انا مهبول. كل واحد situation تاعو. انا نعرف situation تاعو. اخويا صغير. ما تحبلوش الخير. نحبلو الخير، نحبلو الخير في بلادو. انت على بالك يا على بالك واش كاين. عنده كاش ديبلوم هذا باش يروح. انت واش علاه وهذو les diplômes شاو يديروا؟ وما راحش. حفافه وما راحش. صح. ولا licence هذه اللي تهضر عليها والله licence و diplôme تاع ديروا زوج عفايس شابين. زيد لي 5 ملايين وهي تجيبها. كاين اللي حرك 5 ملايين معليش دقيقة دقيقة معليش دقيقة. انا عطيت لك 10 ومازال باقي بصح ما روح تشوف روح تشوف. انا نحي يدك خلاص جبد روحك انت اللي حد démarrer فلوكا. واش راك تهضر؟ انا راني رايح. هاي طلع زيد 5 زيد 5 زيد 5. واش بيك صاحبي؟ شدي يا خويا الناس دوك انت حبيت تديه ما عليك. روح معايا يا صاحبي. انا عندي حرفه، عندي 7 سنين. واش عندك؟ عندي 7 سنين حرفه ما قلعش. ما تقلعش؟ ما قلعش. OK مليح في الحرفة. ما نحن هاي واش هدرت لي مشاكل عباك درت لي مشاكل. هيا احكم بلاصتك احكم احكم شوف بلاصتك احكم بلاصتك. وراسك يا موح ما تحب الصح والله مانيش مبرونشي انا يا موح والله. عاونا عاونا الله يحفظك. لا لا على الاقل ما عنديش ديبلوم لا licence diplôme تاع جيدو خلينا. واش من ديبلوم تاع جيدو واش دير بها؟ يطيح لك combat دوكا. عاونا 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 نهبطو عاونا نهبطو. وين تروح؟ هبط سيدي. انت شكون قال لك؟ راني حراق خويا راني خاطي. هبط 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 الموتور. ربي يسهل اطلع ربي يسهل. خويا خويا نداوي ولا راح نداوي. ربي يجيب لك شفاء خالتي، ربي يجيب لك شفاء، ربي يسهل، ربي يسهل عليك. يا موح ريح. دوك انا على جالو ما نروحوش دوك على انا ما جالو. تروحوش دوك يحبط هو خليه ربي يسهل. اصبر اصبر اصبر، احبسوا كيما احنا ما دوك ما نروحوش. لو كان التنظيم هذا ما نحبش انا. باغي نضربك حق على في غلطه. كوف هذه ما تهضرش معايا، لا هاو معايا، هاو تحت الحماية تاعي. ايه نهضر معاك. اصبر ما تضربوش، هاو معايا، هاو مخلصني. يضربوا. عطاني 10 ملايين نطيح دوك هنايا، عطاني 10 ملايين. يا ربي سهل. ما تهضرش معايا هكذا، تهضر معايا تفهموا، نتفاهموا. ربي يسهل. انا بغيت نتفاهموا، اعطيني 10 ملايين، زيدني 5 ودي. زيد 5. حبس، زيدني 5. ما عنديش 5. يا ربي يا كريم، زيدني 5 ودي. خليني دوك تسمى دوك. معليش معليش. واش هو قيمت شو التليفون الى يلحق 5. زيدني 5. قلبي ويخدم. الله يا ربي قوة الله. نعاود l'afficheur هذا محلول، هذا محلول والله غير محلول. شو les vis، شو les vis، شو les vis، شو les vis، هذا تصغر بيا. شوف فيرسيت له 10 ملايين. شو les vis، شوف شوف والله غير محلول. ما نديش صاحبي، عطيني 5 ملايين، عطاني 10. قلع انت واش تخلص فيها؟ دوك انا ندبر راسي. زيد لي 10 بلاصة خالصة، بلاصة الناس هاي تبكي الناس. انا ندبر راسي. خليني نديها، خليني نقلع. هبطوا الفلوكه، هبطوا الفلوكه. هاي نهضر معاك، خليني نهضر معاه شوية صاحبي. هاي نهضر معاه. صاحبي. هاي نهضر معاه، عليه نهضر معاه. انا الحمد لله. انا نوصلو، انت تقول لي دور عليا، نديهولك باش يصوفي، ياك تقول خوك تحب له الخير، نديهولو يصوفي. يا خويا ما حبلوش الخير، توحشوا هنا. نجيبهولك كي تحب انا نخرج. يا خويا ربي. شوف انا دوك نفهمك ال programme. المرة بريضه. هاي نهضر معاك. سهل هذا، انا ندبر راسي. فهمك حاجة، فهمك حاجة. صح. ربي يسهل. يا نروح هكا مانيش رايح. السمانه الجاية تخرجوا. يا نروح الاستوى. السمانه الجاية تخرجوا. السمانه الجاية تخرجوا. معليش انا ندبر راسي. تيكيات يا صاحبي عليك الدنيا هكذا. انا خدام، انا عليا، انا خدام. دوكا كيفاش دوك؟ شو هضر معاك؟ الو الو هاي هاي. خلي خلي ريح عليك، احكي براك، ريح. اطلق. هبط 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 هبط. هو شاف هذا. واش كاين؟ هذا شاف، هذا غير هو شاف، هو شاف. تجي واحد تبعت ال renfort من بعد. انا حكمنا. والله غير خاطر 10 ملايين دياولي. بعثنا، انا حكمنا المتهم الاول، بعثنا. عطيني 10 ملايين تاعي. انا نرجع لك دراهمك، اسكت. انت قلت بابا. يا روسي حول. عطيني 10 ملايين تاعي. قرب دراري صغار. دراري صغار ما بقى حتى واحد. شوف شوف. هبط لا. شوف ولا غير. شوف شوف صغار هادو ما هادو ما طمعت فيهم. هادو تطمع فيهم تديهم. تم القبض على واحد يهرب في الدراري وعنده من دراري صغار معاه. كاين des mineurs معاه. بعث لنا وراه اعترف بلي هو اللي داهم. عطينا 10 ملايين بك شفتان. 10 ملايين داها. قبعه صفراء و veste grise ولابس سروال para gris ثاني. وبصفار، بصفار شاف. بصفار. OK bien reçu. دوك نوريلو، دوك ندير هيك، ندير. جيبو شرطي، جيبو. نوض جيبو. ديك موراك. 10 ملايين، 10 ملايين قولوا. تحية ضغط. والله غير تجيبها. روح روح. ما يقلع، ما يقلع. هو انا اللي كنت. حبس حبس هنا، حبس هنا. هذا انت هذا شكون؟ شكون هذا؟ واش تدير له؟ هي الفايدة. شحال يدير التليفون تاعك؟ على بالي شحال يدير. ما فيش المعاودة صح؟ ما في حاجة فيها معاودة. Bon voilà مشاهدينا الكرام، شفتوا ردة فعل محمد. Voilà هادو ولاد العم اللي ترباو كيف كيف وعايشين كيف كيف، وهذا هو الكبير. Alors حسها باللي راح يسمح فيه. ما عنديش خويا. خويا محمد، حنا نحكوا على الحرقة، على الانسان ال jeune اللي يروح ويخلي واحد عزيز عليه بلا ما يخمم فيه كيفاش راح يعاني واش راح يجي مور ما يخليه، مور ما هو يروح ما يخممش كاع كيف. Voilà très bien. لا ما عنده لا ديبلوم لا والو، ما عندكش حرفه ما تروحش. معليش خونا محمد، حنا ما يكون شي عنده، هذا ماشي حل. الحل انك تروح بطريقة شرعية ولا في بلادك تقدر تخدم وتقدر دير. قلت لي انت بلي عندك 16 حفافه وراك خدام، والله يبارك. الحمد لله الحمد لله، راني خدام في بلادي كيما جات تجي، وان شاء الله تسقم البلاد. انا ماذا بيا تسقم البلاد ونعيش في الجزائر. نعيش في الجزائر، علاه نروح. بارك الله فيك مشاهد، يعطيكم الصحة تصفيقه حارة خويا موح. مشاهدينا الكرام، لحقنا نهاية عدد اليوم، نتلاقاو بكم غدوه ان شاء الله في نفس الوقت ونفس القناة. سلام. كما شفتوا معايا كان الكاميرا مخفية تبين ردة فعل الوالدين ولا واحد عزيز عليك شحال يحبك، لكن واش حتشوفوا معايا قصة حقيقية، معاناة شخص راح له واحد عزيز عليه وما بانش الى يومنا هذا. تابعونا. راني نقول لك روحت معاه وين راني معاه. C'est pas facile. صرات le 16 janvier 2018 mardi à 10h خرج من تما ما بان عليه حتى خبر. كان على بالك بلي راح يركب ولا ما كانش؟ لا كان dépressif. هو le problème تاعه طلع لبرج بوعريريج، دار ال compétition تاعه، طلع كيفات في le moment تاع الاخر كيبقاو يبوزو كلشي، les arbitres كاع يهضروا، كروم سمير classé le deuxième، كي ils ont lancé لقاو روحو ال quatrième. تما ça y est ما لقاش روحه finalement، ما لقاش روحه. كان le sport تاعه sport. راني نقول لك روحت معاه وين راني معاه، مانيش قابله حتى يقولوا. انا من نصلي وندعي نقول لا لا عند الله سبحانه يغفر له ويرحمه، بصح ما نستناهاش من عند الناس يقولوها لي. بديت ن éviter الناس. انت مادام دركا راكي حابة المهم تسمعي لي خبر كيما كان هذا الخبر. Bien sûr bien sûr bien sûr bien sûr. ان شاء الله واحد ترسل les messages يوصلوا تليفون من l'Espagne، son oncle، ses tantes، le téléphone يصون. اللي يقدر عنده حاجة تفيد خالتي عيشه طمنها، سواء الخبر كيما يكون هذاك الخبر مليح ما ماشي مليح، كيما يقول لك جمرة ونطفوها، يتصل بها، الرقم راح يكون اسفل الشاشة، يتصل بها ان شاء الله، وان شاء الله فيها خير. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. من تنكسر بابور اللوح راني قاعد لهم هنا، ما عنديش وين نروح، في بلادي باغي هنا. من تنكسر بابور اللوح راني قاعد لهم هنا، ما عنديش وين نروح، في بلادي باغي هنا. جربنا وتعذبنا، قسينا وتمرمدنا، للموت ركبنا. الله يرحم خاوتنا ماتوا قدام عينينا، سلكوهم ما قدرنا.